جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف. في هذا الدليل سنقوم بشرح كيفية إضافة قرص صلب بسعة 500 جيجا بايت لجهاز HP بروبوك 440. أولاً، تأكد من أن لديك الأدوات اللازمة، وهي مفك براغي، قرص صلب جديد، وعلبة صغيرة لتخزين البراغي. يمكنك أيضاً الاستفادة من خدمة التشخيص المجاني التي نقدمها، حيث يمكنك معرفة ما إذا كان جهازك يحتاج إلى تحديث أو صيانة. الخطوة الأولى: فصل الطاقة. قبل البدء، تأكد من فصل الجهاز عن مصدر الطاقة وإزالة البطارية إذا كانت قابلة للإزالة. هذا سيوفر لك الأمان أثناء العمل. الخطوة الثانية: فتح الغلاف. استخدم مفك البراغي لفك البراغي الموجودة في الجزء السفلي من الجهاز. تأكد من الاحتفاظ بالبراغي في العلبة الصغيرة لتجنب فقدانها. الخطوة الثالثة: تحديد موقع قرص الصلب القديم. بعد إزالة الغلاف، ابحث عن موقع القرص الصلب. سيكون من السهل التعرف عليه، حيث يكون موصولا بكابل. الخطوة الرابعة: إزالة القرص الصلب القديم. قم بفك البراغي التي تثبت القرص الصلب القديم. بعد فك البراغي، اسحب القرص برفق من مكانه. الخطوة الخامسة: تركيب القرص الصلب الجديد. الآن، خذ القرص الصلب الجديد بسعة 500 جيجا بايت وادخله في المكان المخصص له. تأكد من أنه متصل جيدا بالكابل. ثم، قم بتثبيته بالبراغي التي قمت بإزالتها سابقا. الخطوة السادسة: إعادة تركيب الغلاف. بعد تثبيت القرص الجديد، قم بإعادة تركيب الغلاف السفلي للجهاز وثبت البراغي. تأكد من أن كل شيء في مكانه. الخطوة السابعة: تشغيل الجهاز. بعد الانتهاء من التركيب، قم بتوصيل الجهاز بمصدر الطاقة وتأكد من أن كل شيء يعمل بشكل صحيح. قم بتشغيل الجهاز وتحقق من أن نظام التشغيل يتعرف على القرص الصلب الجديد. إذا واجهت أي مشاكل، يمكنك الاستفادة من خدمة الاستلام من المنزل التي نقدمها، حيث نوفر لك إمكانية استلام جهازك وإصلاحه دون الحاجة للخروج من المنزل. سعر الخدمة يعتمد على نوع الإصلاح المطلوب، ولكننا نقدم أسعاراً تنافسية. في النهاية، إضافة قرص صلب لجهازك ليس بالأمر الصعب إذا اتبعت الخطوات الصحيحة. تأكد من إجراء صيانة دورية لجهازك للحفاظ على أدائه. جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصاً مجانياً بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف.